أخيرا عثرت الشرطة الفرنسية على بعض من حطام طائرة رجحت في أن تكون لطائرة لاعب نادي نونت المفقود صلة بالقرب من أحد الشواطئ في شمال غرب فرنسا. وكشفت الصحافة الفرنسية بأنه سيتم تكثيف البحث في عمق البحر وسط المطالب الكبيرة في فرنسا والأرجنتين بمحاولة إيجاد جثة اللاعب الذي اختفى منذ 21 جانفي الماضي إثر تنقله من فرنسا وبالضبط من نونت للإمضاء في نادي كارديف سيتي بإنجلترا.